الحمد لله. تعال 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 تعال. شفتوا ذا يا جماعة؟ اللي ما يعرفه واللي ما تابع عن قبل يعرفه الحين. هذا حافظ من الصحيحين وحافظ من القرآن كامل. كيف الحال؟ الحمد لله. طيب الحمد لله. اقرأ القرآن تكفى. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون أو كصيب. عطنا حديث الحين. عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتجوز فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج ومن لم يستطيع فعليه بالصوم فإنه له جور متفق عليه. جزاك الله خير.